بوكلان عندها راي اخر كما كتشاهدوا معنا. لا ترحم لا الجماليه ولا الارث ولا الثقافه المغربيه الاصيله. ما ترى هو ان هذا القصر خصو يتريب تحت اعينكم مشاهدينا الكرام. الجزء الثاني واللي دخلنا ليه واللي شفتوه معنا المباشر الجماليه والفني. اي بارطاجيو معنا هذه اللحظات العصيبه على صاحب هذا القصر ديال الشبيه بالكريملين. كما كتشاهدوا معنا لي بوكلان كتطلع حتى للفوق باش تريب وباش تهدم هاد الفسيفساء الجميله. نحن نتكلم عن القانون ولا نتكلم عن المساطر الاداريه. بقدر ما ننقل لكم الصوره ديال هذا القانون له مكانه وله مشاهدينا الكرام. في هذه اللحظات يتم هدم القصر ديال بوسكوره ويبقى الجدال القانوني في اروقه المحاكم. ياك في اروقه المحاكم والناس ديال القانون شنو تيقولوا؟ المحامي يدافع بشراسه عن موكليه ويقول ان هذا القرار هو جائر. السلطات كتقول بانها تبعت المساطر من بدايتها الى نهايتها وتحترم الظاهر الشريف ديال 12 66 و 66 20 جميع كما كتشاهدوا معنا. بوكلان في هذه اللحظات يسابق الزمن من اجل الهدم ديال هذا القصر ديال بوسكوره. دابا هو علاش دابا السي رشيد انها تطيع على ويجازف حتى هو وعنده تعليمات وعنده اوامر او مكريه الساعه. حنا ما عرفناش شنو كاين. اذا المهم والاهم هو ان قصر بوسكوره تيريب في هذه اللحظات وتحت رحمه لي بوكلان. جوج ديال لي بوكلان يصارعون الزمن. راه هذاك السائق ديال بوكلان راه كيشكل عليه خطر. يقدر الله يحفظه صافي، الله يحفظه صافي. كما كتشاهدوا معنا ربما ان عنده تجربه ولكن ما عندوش تجربه في الهدم ديال مثل هاد القصور. كما تنقولوا لي بوكلان يصارع الزمن من اجل الهدم ما تبقى او الجزء الثاني. وصراحه هذا الهدم اللي خلف واحد صراحه هاد اللحظه خايبه. كما كتشاهدوا معنا على المباشر مشاهدينا الكرام العمليه ديال الهدم. والله يدير شي تاوي ديال الخير. كما كتشاهدوا معنا ملايير بجرة قلم تهدم في هذه اللحظات من طرف هذا البوكلان. صراحة البني صحيح والمعلمة جميلة. إذا كما كتشاهدوا معنا كان الخرجه الاعلاميه ديال المحامي بالامس اللي وضح فيها بعض الامور. ولكن صراحه ان الامور خص تكون من هذا الطرف وذاك الطرف. لم نستطيع الوصول الى الطرف الثاني ولكن الطرف الاول تيقول بان عنده كما كتشاهدوا معنا لحظات عصيبه. هذه الاساسات كما كتشاهدوا معنا على المباشر لحظات عصيبه. نتمنىكم تبارطاجيو هذا المباشر